التحكيميه، ماشي التحكيميه، التحكيم ما قادر والو. شد المهزلة من هذا المنتخب، شد المهزلة من السنغال، شد المهزلة من السنغاليين. وراه حشومه حشومه حشومه، نتوما منتخب كالسنغال باغيين تفوزوا باللقب من حقكم، ولكن علاش تشوشوا على لاعب؟ علاش تشوشوا علينا في ارضنا في بلادنا؟ كتعاملوا بهذه الطريقة وكتقولوا المغرب بلد ظالم، المغرب بلد، والمغرب ما خلاهم فازوا، ما خلاهم ربحوا، خلاهم فرحانين. مدرب واش مدرب متحكم في منظومة عالمية؟ واش مدرب عرفت شنو التشويش؟ راه يشوش عليك شي ضربك شي لاعب، تضرب جسديا وما يضربكش نفسيا. فاش كتاثر على اللاعب نفسيا، كيفاش بغيتي يركز في التسديده؟ كيفاش بغيتي يركز في ضربات كره القدم؟ كيفاش بغيتي تخلي ليه التركيز ديالو؟ تشوش عليه، تشويش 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 من الصحافة، تشويش من الصحافة العربية كاملة، تشويش من الصحافة الافريقية، تشويش على السنغال. بقاو عليهم المغرب بلد غيدير لكم، غيفعل لكم، غتبيعوا ليه الماتش، غياخذ لكم الماتش بالحكم. حتى ولاو الاشياء اللي هما طبيعيين، كفره طبيعية، شروج لعاب طبيعية، ولاو مديرين فيها قصة بحال حنا ظلم تحكيمي، مدرب ما غيش يلعب، وهادي بحال ما عرفتش شنو طاري. وي راه هذا ظلم، هذا ظلم. والمغاربة خصهم يوعاو بهذا الشيء، المغاربة خصهم يوليو متحدين، مغربي يعقل على مغربي، يشوفوا المصالح ديالهم. اسيدي مصلحة ديالنا في افريقيا، شوفوا مصالحنا في افريقيا. اسيدي افريقيين هما جيعانين ومحتاجين لينا، اسيدي العرب هما اللي محتاجين لينا. فكروا في مصالحنا، فكروا في حوايج اللي هما مديرين علينا. مشيو كاس العالم، مشيو براسنا مرفوع، مشيو ونفكروا في مصالحنا في كاس العالم. وهاد المشوشين هما فرحانين دابا، فرحانين، انا متاكد انهم فرحانين، لا جزائر لا مصر فرحانين وراشق عليهم. علاش؟ حنا فاش كانت الجزائر كنا كندعموهم، فاش كانوا ضد السنغال دعمناهم في ال finale، فاش كانوا مصر الثلاثية ديال شحال دخلنا التيرانات، شحال دخلنا الملعب كندعموهم، اي حاجة تكون ضدهم كندعموهم. هما ها النواتج ما يحملوكش، ما يبغوكش تربح. بانت الحقيقة ديالهم. علاش بانت؟ حيت ال finale. علاش بانت؟ حيت غناخذوا الكاس. اما باقي ما يمثلوا عليك هذاك التمثيل، ولكن في وقت الحقيقة بانت الحقيقة. هذا هو الواقع. الظلم، براين دياز ظلم، تظلمت هو، هو ما كانش عليه يلعبها بهذيك الطريقة، كان عليه يسددها ويضربها بجهدو كامل وهادي، وما كانش عليه يلعبها بهذيك الطريقة. ولكن كلشي كاع كل دينا هذا الكاس كانوا غيبداو ينوضوا علينا الغيط، وغيبداو داوين وداوين وداوين وداوين. ودابا دابا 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 في نفس الوقت هما داو هما فرحانين وغيدويو. اذا حنا مغاربة خصنا نعرفوا الاستراتيجية ديالنا، نعرفوا كيفاش نتعاملوا مع هاد القوم اللي دايرين بينا، ما حامليناش. حنا شعب ما محمولش، خصنا نتهلاو في بعضياتنا، خصنا نوليو حنا بخير، نوليو بلادنا لكننا عايشين بخير، حاسدين على العيشة تاعي، وحاسدين على اي حاجة. نعيشو حسن، نكونو حسن، نتهلاو في بعضياتنا، نتهلاو في بلادنا. خليكم من البراني راه ما يعطيكم والو.